برنامجنا دارك مبروكة. بعد النجاح الكبير اللي شهدته الحلقة الأولى، حبينا نشكر كل شخص راسلنا ودعمنا ونقدنا ومدنا باقتراحاته. لذلك خصصنا على صفحتنا ركن الرد على استفساراتكم، نجاوبوكم فيهم ونستقبلوا اقتراحاتكم. وعلى خاطر انتم طلبتوا، اليوم الحلقة متاعنا باش تكون تطبيقية عملية. تبعونا. احنا توا في قمر ماشيين لدار عائلة كانت تعيش لبرا وعندها فكرة على الفانك شوي، حبوا ياخذوا راي خبيرة الفانك شوي علا بن جماعة. قمرت بلاصة ياسر حلوة ومن أحلى البلايص في تونس. وتعرف نسرين، قمرت عندها كل الامتيازات اللازمة دو بوان دو فانك شوي. كان نلاحظوا نشوفوا اللي قمرت فيها جبل وفيها البحر، والجبل والبحر من أقوى العناصر الطبيعية اللي تأثر على طاقة الإنسان. دايوغ كي يبدا واحد متقلق ولا مش مرتاح وين يمشي؟ يا يمشي للجبل، ولا يمشي لبلاصة فيها خضار، ولا يمشي للبحر. هاي البرشا الدار حسب ما وصفولي بين الجبل والبحر. اكسلون، توكلوا على ربي. مالا العائلة ما تحبش تتصور وهذا نحترمه. خذينا من عندهم المعلومات والأدوات اللازمة للقيام بالدراسة، البلان دات دو نيسانس نتاع كل فرد من العائلة، ومعاهم الهدف بما أنه لازم يتحدد الهدف من الأول. الهدف نتاع العائلة نتاعنا اليوم هو التركيز على الجانب المالي وعلى جانب العلاقات. ديما نبدا الدراسة نسرين بملاحظة المحيط الخارجي ونشوف مدى تأثيره على الدار وعلى المتسكنين. تمتاز الدار هذيك وجودها بين الجبل والبحر. كان تبدا الدار بيان بلاصي بيناتهم تكون طاقة المال قوية برشا، أما كان تكون بيان بلاصي تكون سبب في مشاكل وصعوبات مالية. اكزاكتومون، ساعات نلقاو زوج ديال البحر بعضهم، تكون الدار الأولى بيان بلاصي وبيان اورونتي، تكون فيها طاقة المال ما شاء الله. نبدلوا حاجات في الاورونتاسيون ولا في الامبلاسمون تاع الدار الأخرى، تكون النتيجة مختلفة كومبليتمون. بعد ما نكمل دراسة المحيط الخارجي لسرين، نتعدى الفاكتور الثاني لو بلوس امبورطون اللي هو باب الدار. الدار هذه عندها زوز بيبان، الباب الرئيسي منها وعندها باب اخر ماشية البحر، باش ندرس تأثير كل باب كل متساكن في الدار. من توا ندخلوا الداخل. اون فوا توا احنا الداخل، الهدف نتاعنا نسرين هو باش نختاروا لا ميور ديسبوزيسيون دي بيس. اش معناتها؟ معناتها باش نشوفوا الصالة وين نخليوها، كيفاش نخليوها، شنو هي أحسن بيت للوالدين، شنو هي أنسب بيت لبنتهم، سيجور وين نحطوه. هذايا كل بيان سور خاطر عندنا الهدف نتاعنا اللي هو تفعيل طاقة المال وتفعيل طاقة العلاقات الجيدة. تو باش نخليو خبيرتنا تقوم بالدراسة نتاعها ونعطيوكم لمحة على سيرتها الذاتية. بعد ما كملت دراستها وتحصلت على شهادة الدراسات المعمقة في التصرف المالي، ودرست بالمعهد الأعلى للتصرف بتونس، اهتمت علا بن جماعة بمجال المالية الإسلامية، وتحصلت فيه على شهادة التأهيل في التمويل الإسلامي من معهد الأوراق المالية والاستثمار بلندن، ومن بعد على شهادة الأخصائي الإسلامي المعتمد في التدقيق الشرعي من المركز الدولي للتدريب المالي الإسلامي التابع للمجلس العام للبنوك والمؤسسات المالية الإسلامية سيبافي. غرام علا بالفانك شوي كان نتيجة لاهتمامها بعلوم الطاقة والتنمية البشرية. ومن أكثر الحضارات اللي اهتمت في علومها بالتوازن الطاقي للإنسان هي الحضارة الصينية، والفانك شوي هو إحدى هذه العلوم، واللي يدرس التوازن الطاقي بين الإنسان والمكان. درست علا بن جماعة هذا العلم، وتحصلت فيه على شهادة خبير وأخصائي ممارس من المعهد السويسري للفانك شوي. متشوقين أنا والسادة المشاهدين باش نعرفوا نتيجة الدراسة. اوكي، نتوكلوا على ربي. كما قلنا نقطة القوة للدار هذيا هي وجودها بين الجبل والبحر. دونك عندنا لا بروميير بريوريتي سي باش نستغلوا الموقع هذايا او ماكسيموم. كيفاش نستغلوه؟ الدار فيها زوز بيبان، الباب الرئيسي والباب من جهة البحر. لا بروميير ريكومونداسيون اللي هي تري اورجونت باش ننصحوا العائلة باش يستعملوا برينسيبالمون الباب اللي مشيت للبحر ومش الباب الرئيسي. علاش شنو الفرق؟ كي يستعملوا الباب الرئيسي هكاك يكون الجبل قدامهم والبحر وراهم، الوغ كو كان باش يستعملوا الباب اللي مشيت للبحر يكون الجبل وراهم والبحر قدامهم. كي يبدا الجبل ورانا كانه ثم هكا اون سيكوريتي، ثم سي سامبوليك. معناتها ديما واحد حنا نقولوا واحد كتافو سخان يحس روحو اون سيكوريتي محمي، الوغ كو البحر يبدا قدامك ديكا سامبوليز لافونيغ لي بيرسبكتيف، الواحد مستقبله محلول قدامه. فيما يخص الدار من داخل النسرين
الدار فيها 3 بيوت، هوني سويت بارون، هذه يحبوا يخلوها بيت لبنتهم، وهوني سيجور والصالة. بالنسبة للصالة أوكي، الاختيار موفق ما ثم حتى مشكل. بالنسبة للبيوت ما يساعدش بالكل. علاش؟ العائلة هذه الهدف نتاعها شنو؟ نذكروا أن الهدف نتاعها كان تفعيل طاقة المال وطاقة العلاقات. لقيت البيت اللي اختاروها تفعل برشا طاقة صرف المال، معناتها حتى كان عندهم دي غوفوني باهيين عندهم زيادة برشا مصاريف، الشيء اللي يخلي الفلوس اللي تدخل في ساعة تصرف. البيت الأنسب ليهم هي بلوتو البيت هذيا. بالنسبة لبنتهم الاختيار نتاعهم نتاع البيت هذي مش مناسب بالكل، خاطر يفعل لها طاقة الوحدة السوليتود وطاقة المرض. نحولوا البيت نتاع بنتهم لهوني، والسيجور هو اللي باش يجي في البيت هذايا. توا بعد ما اخترنا كل بيت وين نجي، انا هي الانسب للوالدين، انا هي الانسب لبنتهم، وانا هي الانسب للسيجور، باش نختاروا اونكور الديسبوزيسيون تاع كل حاجه باش نحطوها في البيت. معناتها الفرش وين نحطوه، شنو هي الاورينتاسيون تاعو اللي تناسب اكثر. كان باش يحطوا تلفزه لبنتهم، باش يحطوا بيرو. في السيجور زاد كيف لي ديفا وين نحطوها، التلفزه وين نحطوها، كل حاجه باش نحطوها في البيوت باش نختاروا اكزاكتومون لومبلاسمون تاعها والاتجاه نتاعها. نجمو نعطيو نصائح في الديكور؟ بالطبيعه نجمو ندخلوا اكثر في التفاصيل، نعطيو دي شوا نتاع الديكور. مثلا في البيت نتاع الوالدين باش نقول لهم يركزوا ياسر على ماده الخشب اللوح، ويستعملوا في ليزاكسيسوار سورتو اللون الاخضر. الوغ في بيت بنتهم يركزوا لي اكثر على لي طون تاع المارون البيج بري ديغراداسيون تاعو الكل. تكون النتيجه النهائيه البيت كيما هكا، ماده الخشب، لي زاكسيسوار اللون الاخضر، بيان سور يجمو يزيدوا لامبادير، يجمو يزيدوا زربيه. هذايا ليسبري جينيرال تاع البيت. شوفوا توا البيت بنتهم، وبيت بنتهم في الاخر كيما هكا، لي طون تاع البيج باللي ديغراداسيون تاعو الكل. هي برشا. هكا نكونوا كملنا دراسة الدار. نشكرك مدام علاء على الإفادة الكبيرة اللي قدمتها لنا، خلينا نتعرفوا أكثر على علم الفانك شوي من الناحية التطبيقية. عايشك نسرين، يعطيك الصحة حتنتي. بيان سور ربي نحب نذكر في الاخر اللي النصائح اللي قدمناها راهي نصائح خاصة بالعائلة هذه بالذات وبالدار هذه بالذات. في الأخير نحب نوضح اللي راهو النصائح اللي قدمناها نصائح عامة، خاطر ما حبيناش نمسوا من الخصوصيات تاع العائلة. شكرا. كيما رينا تغييرات بسيطة في الدار تنجم تحسن وتبدل حياة برشا ناس. الهدف من برنامج دارك مبروكة هو تقديم النفع والتعريف بعلم الفانك شوي. على خاطر برنامجنا مدته قصيرة، فما مناسبات عديدة لتلقي معلومة كاملة كيما الدورات التدريبية وورشات العمل. نجموا تتبعوا كل التفاصيل على قناتنا في اليوتيوب وعلى صفحتنا في الفيسبوك دارك مبروكة. في أمان الله، استنونا في الحلقة القادمة.